الغوص في المعاني اللغوية في المعارف أبواب مفاتيح للمعارف. أحد الكثير من الأخوة أكاديميين أو كذا حوزويين أو كذا يسأل برنامج أخلاقي مدري كذا فلان، خون الإنسان حتى نفسه في توصية جملة من الفحول الأكابر: أنت فقط غص، يعني غص يعني من الغوص، قم بغوص في المعنى اللغوي للمعاني الأخلاقية سترى بحرا من المعارف. بس المعنى اللغوي أتقنه بغوص بعمق، عجيب سبحان الله، باب بحر من المعاني تنفتح لك. المعاني الروحية والرياضات الروحية من نفسه. وهذا أهم شيء مشروع، لأن الشارع هو عبر بهذا العنوان. هذا العنوان ماذا يريد منه الشارع؟ لما الشارع يقول توجه بقلبك في الصلاة، شنو التوجه بالقلب؟ المصلي يناجي ربه، يعني شنو يناجي؟ يناجي ليس فعل من هذا البدن، فعل. شنو معنى اللغوي للنجوى؟ مناجاة. غوص فيها بتشوف درس عرفاني رهيب أشار إليه الشارع بلفظة واحدة. بلفظة واحدة. شنو معنى يناجي؟ شنو معنى الصلاة القلبية؟ هو لفظة واحدة أتى بها الشارع. فلذلك الغوص في المعاني اللغوية مرحلة مصيرية جدا في باب المعارف، سواء على صعيد العقائد أو على صعيد الأخلاق والروح والرياضات الروحية. نفس الغوص في المعنى اللغوي، بس مو يكتفي الإنسان بسطحية المعنى، ما هو راجع مصدر لغوي وترك، لا يا أخي، شوية استعمل المجهر العقلي في الكلمات اللغوية، ولا تكتفي بواحد واثنين وثلاثة وأربعة. أورد قارن بين كلماتهم، وزاوج بين كلماتهم، صارع بين كلماتهم، تخرج زبدة جيدة. كل ما تهرس أكثر الهريسة تصير جيدة، تنمى القيمة تصير جيدة. أما إذا ما تهرسها جيد، قيمة ما تصير لها طعم. بس تهرسها عدل تصير تنمى القيمة من نوع جيد. فهكذا المعاني اللغوية يريد هرس ومارس، يعني تقارن شنو الفرق، شنو كذا، شنو الزائد، شنو هالنكتة، شنو معناها. وقد تتنقل من عنوان لعنوان، لأن هم يستخدموا عناوين. ده العنوان شنو هو؟ أمواجه مدياته، أعلم من منظومة الأخلاق سيكتسبها الإنسان.